السلام عليكم. اذا كنت حاب تقرا كتب وماكش عارف منين تبدا، واش تقرا، متى تقرا، وكيفاش تقرا، فاليوم حنحاول اني نساعدكم باش تلقاو اجوبه عن هذه الاسئله. قبل ما نبدا الفيديو حبيت نقول لكم انه مانيش الشخص اللي يقرا كتابين في الشهر ويدير تحدي تاع الكتب ويقرا بزاف. بالعكس انا ضد هذه الاشياء وضد انه نديروا لا بريسيون على روحنا باش نقراو بزاف كتب بلا فايده، لانه اغلبيه هذوما التحديات صراحه نقراو تهمنا الكميه وما تهمناش يعني الجوده ديال القراءه تاعنا. رغم انه هذا النوع من التحديات يبدا بنيه طيبه، يعني ما ناش نقولوا باللي النيه ديالو سيئه، ولكن مع الوقت او في التطبيق لانه اصلا ما راهوش يتناسب مع الواقع ندخلوا في واحد الصدامات وندخلوا في واحد الاكتئاب اللي نقولوا روحنا ياه وعلاش هذا قدر يقرا كتابين في الشهر وانا مانيش قادر حتى نكمل كتاب واحد. فنظن انه لازم نكونوا شويه عاقلين وعندنا نوع من المعقوليه او فهم الواقع اللي رانا عايشين فيه. رانا عايشين في وقت التشتت، وقت الانستغرام والفيسبوك، وقت العمل كذلك اللي الناس راهي مشغوله في العمل تاعها، عندها بزاف المهام، تختلف نسبه القراءه تاعك او كميه القراءه تاعك يعني من فتره في حياتك الى اخرى، ما تقدرش تكون بنفس الطريقه وبنفس الوتيره كامل حياتك. نظن انه لازم نفهموا الظروف تاعنا ونفهموا انه عندنا مشاغل، انه رانا مشتتين بكثير من الاشياء باش نقدروا انه نعطوا او نحطوا اهداف واقعيه ومش اهداف خياليه. فهذه فقط بين قوسين اللي حبيت نقولها، انه اذا ما راكش تلقى وقت للقراءه مش معناتها انه راك مختلف او انه انت شخص ماشي مثقف، ولكن افهم الظروف تاعك، افهم مرحله الحياه اللي راك تمر فيها، وافهم الاولويات تاعك باش تقدر انه تخصص ولو نصف ساعه للقراءه يوميا. ولكن ابتعد عن الضغط النفسي تاع التحديات وتاع ديك الاشياء اللي ممكن يعني ماش تفيدك، بالعكس راح ترجعك للوراء. سؤال ماذا اقرا صراحه سؤال معقد شويه، وعلاش؟ لانه يختلف من شخص الى اخر. فكيما هضرنا من قبل كاين ظروف الحياه، كاين المجال تاع الدراسه تاعك، تاع العمل تاعك، فما نقدرش انا نعطيك قائمه الكتب تاعي ونقول لك لازم انه تقراها لانه انت مختلف عني. وبالتالي انا نشوف انه كل واحد يعرف واش لازم يقرا، ولكن كاين يعني كيما نقولوا ان كادر او بعض المجال اللي نقدر انه نحاول نساعدكم فيه. فشخصيا نظن انه كل واحد لازم يعرف هو واش لازم انه يقرا. فمثلا اذا كنت طالب ديال الطب وتقرا ميديسين، ماش نقول لك اقرا عن التجاره او اقرا عن بليش حاجات مثلا تكنولوجيات تاع الالكترونيك، لانه اصلا القراءه تاعك راح تكون اغلبيتها في الطب، رغم انه ممكن انه يكون عندك بعض الاهتمامات الاخرى، ولكن اغلبيه القراءه تاعك راح تكون في الطب. وبالتالي المجال تاعك مختلف عن المجال تاعي، مثلا انا نقرا عن التجاره او اقرا عن المانجمنت، لانه اصلا اداره الاعمال هذا مجال التخصص ديالي. فكما قلت لكم تختلف من شخص الى اخر، فتختلف من ناحيه مجال العمل او الدراسه، وكذلك تختلف من ناحيه ظروف الحياه. مثلا اذا كنت على وشك انجاب طفل، مثلا اذا كنت حامل، هنا راح تكون اهتماماتك او اهتمام القراءه تاعك حول الانجاب، التربيه، الاطفال. هذا هو المجال، لانه الظرف ديال حياتك هذا هو، وبالتالي راح تقراي في هذا المجال. ما تروح تقول الى بنت ممكن ماهيش يعني اصلا ماهيش متزوجه تروح تقرا كثيرا عن الانجاب والاطفال، لانه ممكن ما راهوش من اهتماماتها حاليا، راح يكون اهتمامها مستقبلا. فمهم جدا كذلك تعرف المرحله ديال الحياه تاعك واش لازم تقرا فيها. هل هذا يعني انه لازم نقراو فقط في مجال عملنا ودراستنا وما نخرجوش عليه؟ اكيد لا. انا فقط اعطيت لكم فكره اساسيه مهمه لازم انه نفهموها. اما القراءه فممكن انه تكون متنوعه، ولكن انا انصح بتقريبا مجالين مهمين للقراءه، والمجال الثالث للترفيه. فاول مجال للقراءه اللي نظن انه كامل لازم نقراو فيه يعني كمسلمين هو القراءة الشرعية أو قراءة للعلوم الدينية الإسلامية الشرعية، لأنه كمسلمين لازم أنه نفهموا الدين تاعنا وما نتلقاوش فقط بالوراثة. القراءة في العلوم تاع العقيدة مثلا كأساسيات لازم كامل نقراو في العقيدة، لأنه مع الأسف الكثير من المسلمين ما يعرفوش أبجديات الدين أو ما يعرفوش أساسيات الدين ديالهم. فرانا عايشين في عالم ماشي راك عايش فقط في القرية تاعك ولا في العائلة تاعك، ممكن أنه تلقى روحك عبر الانترنت تتجادل مع شخص ملحد او شخص ماشي مسلم ويبدا يعطيك اسئله ممكن تعجيزيه لك لانه اصلا ما قريتش على الدين ديالك، فتحس وممكن انه تتذبذب في الدين تاعك.
اليوم رانا عايشين في الانفتاح، رانا عايشين في عالم اللي ولا قرية صغيرة، فممكن انه تلقى في روحك مجبور او اوبليجي انه تتكلم في بعض الاشياء الدينية. فمهم جدا كمسلم انه تحصن نفسك وانه تفهم الدين تاعك. مانيش نقول هذا هو السبب الوحيد لانه يعني لازم تعلم الدين لانه فقط رانا عايشين في هذا يعني في هذا الانفتاح، لا، ولكن اصلا كمسلمين الابجديات انه تعرف الدين تاعك. المجال الثاني هو القراءة في العلوم الدنيوية. هنا كما قلنا قبل في مجال العمل او الدراسة تاعك. اذا كنت طبيب تقرا في الطب، اذا كنت مباليش انا مبرمج تقرا في البرمجة، اذا كنت في المانجمنت تقرا في ادارة المشاريع. دائما تعرف كاين تطورات، دائما تكون اجور وتعرف شنو ما اخر الاكتشافات واخر التكنولوجيات اللي موجوده في مجال العمل ديالك. ثالث نوع من القراءه هي القراءه الترفيهيه، يعني فقط يعني ترفيها. من ما تشوف فيلم تقدر تقرا روايه فقط للترفيه، تقرا الشعر، تقرا اي حاجه اللي تعجبك، اللي تحس انه راك تمضي وقت جميل ترفه على نفسك من خلالها. ولكن هنا لازم انه ننتقي. فكاين بزاف روايات اللي فيها افكار خاطئه، كان روايات اللي صراحه يعني فيها اشياء غريبه جدا وفيها يعني معلومات او حكايات اللي ما عندهم حتى معنى. وبالتالي هنا لازم انه ننتقي ونخيروا الروايات او نخيروا الاشياء الترفيهيه اللي تناسبنا. فهذوما 3 المجالات اللي انصحكم انكم تقسموا القراءه تاعكم عليها، فتخصصوا شويه قراءه للعلوم الشرعيه، شويه قراءه للعلوم الدنيويه، وشويه قراءه للترفيه. او ممكن انكم يعني تنحوا كامل هديه تاع الترفيه اذا ما تهتموش بهذا الشيء، ولكن نظن انه المجالين الاولين هما الاساسيين. من اين ابدا؟ ماذا اقرا في كل مجال؟ صراحه نظن انه مثل اي حاجه في الدنيا كاين 3 مستويات نقدروا يعني عامه نقدروا انه نقسموا القراءه تاعنا فيهم: مستوى المبتدئين، المتوسط، والتخصص، يعني مستوى اللي الناس متخصصه في هذاك المجال. فمثلا في العلوم الشرعيه اذا كنت مبتدئ، هذا وين راح تبدا تتعلم مبادئ الاساسيه تاع العلوم الشرعيه، فلازم تقرا كتب تاع المبتدئين، تقرا العقيده مثلا، العقيده السهله، يعني العقيده اللي تكون كتب اللي تكون سهله في التلقي تاعها، تقرا في التاريخ الاسلامي. كاين كورسات كذلك متخصصه في هذه المجال للمبتدئين، مثلا كاين كورس ديال البناء المنهجي اللي ننصح به بزاف للشيخ احمد السيد. ننصحكم بزاف يعني كاي واحد مسلم لازم انه يتلقى هذو المبادئ الاساسيه ديال العلوم الشرعيه. هي دايرها في كورس كامل، يعني فيه محاضرات وكذلك كتب للقراءه. حتى القناه تاع الشيخ احمد سيد مفيده جدا، تلقاو فيها العديد من الفيديوهات. الناس اللي راهي حابه حقا تتعلم. ماش نقدر نعطيكم كامل الكتب لانه اصلا ماهوش التخصص تاعي، في نفس الوقت انا كذلك راني نتعلم. كذلك ممكن انكم تلقاوها على اليوتيوب او على الجوجل، فقط تخيروا المجال، مثلا تكتبوا علوم القران، كتب علوم القران للمبتدئين، او كتب التفسير للمبتدئين، كتب يعني العقيده للمبتدئين، وراح تلقاو قائمه ديال الكتب لمتخصصين نصحوا بها. فهذا يعني تساعدكم انكم تلقاو هذه الاشياء. كذلك تقدروا تكتبوا للمتخصصين لمستواهم متوسط. فننصحكم بزاف انكم ديروا هذه الخطوه. نفس الشيء في المجال الدنيوي، يعني انت مثلا اذا قريت في الجامعه تخصص معين اكيد انه يكون عندك باك جراوند، يعني ماش تبدا مبتدئ في هذاك المجال، فتقدر تحوس كتب في التخصص تاعك لشويه تكون متخصصه او شويه تكون ادفانسد، ماشي الناس اللي حتعلم ابجديات هذاك العلم. كذلك تحوس عليهم في الانترنت، ممكن انكم تلقاهم بسهوله. الان كيف اختار الكتب تاعي؟ كاين تطبيقات مساعده. انا شخصيا استعمل 3 تقنيات لاختيار الكتاب. اولا نستعمل تطبيق جودريدز، صراحه يساعدني انه نقرا التعليقات ديال الناس اللي قراو هذاك الكتاب. فمثلا اذا اني حابه نقرا كتاب معين نروح لجودريدز ونكتب اسم الكتاب، يخرج لي المؤلف، يخرج لي كامل المعلومات عليه، وكذلك نقرا التعليقات فنشوف الناس واش قالوا عليه، رايهم فيه، شحال عطاو له النوتس، شحال عطاو له العلامه عليه. فهذا الشيء راح يساعدني. الطريقه الثانيه نستعملها هي قراءه التلخيص او ملخص الكتاب، او حتى مشاهده فيديو ديال التلخيص ديال الكتاب. صراحة تقنية رائعة تعطيك فكرة عن الكتاب وتبين لك إذا كتاب مهم أو غير مهم أو مفيد أو غير مفيد. فتلخيص الكتب مليح، كذلك جودريدز مليح. كذلك التقنية الأخرى هي أنه تسمع من شخص أنت تثق فيه في هذاك المجال، يعني إذا كان شخص متخصص في هذاك المجال وقال لك أنه هذاك الكتاب مليح أو كتاب للمتقدمين أو كتاب للمبتدئين، تقدر أنه تأخذ الرأي ديالك منه. الآن شنو هما التطبيقات اللي نستعملهم في القراءة بصفة عامة؟ صراحة استعملت بزاف تطبيقات تاع القراءة، تاع تنظيم الكتب، تاع التلخيص تاعها، كيفاش نلخص.
فعندي مثل مزيج من الاشياء اللي نستعملها. كما تكلمت لكم سابقا نستعمل Goodreads لاختيار الكتب وباه نشوف كذلك التقييمات تاعها. كذلك نرتب الكتب تاعي اللي قريتها ولا اللي حابه نقراها على تطبيق نوشن، وانا تطبيق نوشن كنت تكلمت عليه ودرت فيديو كامل على هذا التطبيق. صراحه يعني سيت حاجات اخرى ولكن هذا هو يعني اللي رسيت عليه. فتطبيق نوشن فيه عندي يعني ريدنج ليست نحط فيها اسم الكتاب، اسم الكاتب، اذا قريته ولا مازال، رابط ديالو اذا راح نقراه اونلاين، كثير من المعلومات، تقييمي ليه، حتى ممكن انه نكتب التلخيص تاعي داخل يعني التطبيق. اذا نكليكي على اسم الكتاب يخرج لي التلخيص اللي كتبته، او ممكن انه نكتب التلخيص على الكتاب مباشره اذا كان كتاب ورقي، او في بعض الاحيان يعني حاله حسب. عندي عده تقنيات نديرهم، فقط حنقوله لكم هكا تقدروا انكم تختاروا اللي تساعدكم. مرات كذلك اكتب التلخيص او الافكار او الفوائد تاع الكتاب على التابلت ديالي، على الايباد نكتب، نفتح صفحه مثل كراس وتبدا تكتب الفوائد تاعك. فممكن تكتبهم على تطبيق نوشن، ممكن تكتبهم على الكتاب نفسه يعني فوق الكتاب، او اذا كان عندك على الوورد او على التابلت ديالك تقدر انه تكتب التلخيصات كما قلت لكم ممكن تلقاوها على اليوتيوب، او كاين كذلك تطبيق اسمه اخضر. تطبيق صراحه رائع، كنت يعني جربته من قبل، تطبيق اللي يلخص لكم الكتب وباللغه العربيه. فعندهم كذلك قناه على اليوتيوب ممكن انكم تروحوا تشوفوها. عن تجربه راني نهضر، ما همش دايرين سبونسورينغ تاع هذا الفيديو، ولكن لانه صراحه عجبني المحتوى تاعهم وعجبني كميه الفائده اللي راهم يقدموا فيها، فاشجع انكم تروحوا تشوفوا القناه تاعهم وتشتركوا كذلك في التطبيق، لانه يعطيكم ملخص الكتاب باللغه العربيه بطريقه جد يعني هايله. وكذلك حتى الفيديوهات على اليوتيوب مفيده جدا. ماذا عن الكتب السمعيه؟ اليوم كاين بزاف تطبيقات تاع الكتب السمعيه. وعلاش انتشرت كتب سمعيه؟ ببساطه لانه رانا عايشين في زمن وين رانا نتنقلوا بزاف، في الباص لما تروح في المواصلات راك لازم تسمع حاجه في ودنك، وبالتالي يا اما تسمع اغاني وتضيع وقتك يا اما تسمع حاجه مفيده. انا شخصيا نسمع يا اما كتب يا اما دي بودكاست. فالبودكاستات بزاف حاجه مليحه كذلك. تقدروا انكم تسمعوا الكتب الصوتيه، فننصحكم بتطبيق اوديبل تاع الكتب الصوتيه. يعني الكتاب تقدروا انكم تسمعوه بطريقه مليحه. يعني جربت عده كتب ويعني السمع تاعهم مليح. مع الاسف ما عندوش بزاف الكتب العربيه، يعني اغلبيتهم كتب اجنبيه او باللغه الانجليزيه. فانصح جدا انكم لما تكونوا في في الطريق تسمعوا يا اما كتب صوتيه يا اما دي بودكاست. هكا اصدقائي يكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا ولو بحاجه صغيره. خلوا لي في التعليقات واش تستعملوا للقراءه وكيفاش ترتبوا القراءه تاعكم، وهل اصلا كنت تقراو بزاف هذه الفتره ام لا. ما تنساو ديروا جيم وتشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيه باش يحكم كل جديد. نتمنى لكم حياه اكثر وعيا. تهلاو في روحكم. سلام.